قاعد كل شيء ما متوفر، لا كل شيء متوفر ولا عايز كل شيء ما مستشفى الزهراء الساعة ليش؟ الساعة 2:45. احسن في صور. اكسجين ماكو، العالم عايشة على اكسجين. مكان الحجر بالطابق الثاني، أربعاء 24 يونيو. العالم اختنقت، اكسجين ماكو مركزي. وينك يا ولد؟ والاكسجين؟ قنينة قنينة. لا اكسجين داخل، كل شيء ماكو. عالم عايش على اكسجين وانقطع الاكسجين. احنا نتعافى وياهم عالك على مثال بطل، كل شيء ماكو. مباشر لو شنو؟ لا تصوير. تصوير، انا مقطع فيديو. خل نشوف العالم، طابق الثاني الساعة 3 بالليل، خبصت العالم وعندها مرضى، عالم عايش على اكسجين، ناس اختنقت وماكو، تسأل من تخابر من ماكو احد. بطل بطل اكسجين. اكو بطل يمك بطل؟ ماكو بطل، ماكو بطل.